السلام عليكم اختي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين صحيحين؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال يا ربي وصحة جيدة. ايوا اختي، الا شفتيني في هذا الفيديو ديري واحد ال like وواحد ال commentaire، تعاوني مع اختك بواحد ال like، الله يجازيكم بخير. تعاونوا معايا باش تطلع ليا القناة فضلا وليس امرا. الله يرحم لكم الوالدين والله يعطيكم صحيحتكم، الله يعطيكم شي قصر في الجنة. تعاونوا معايا باش عم نكمل السوايع ديالي وداك الشورط اللي كيكونوا في اليوتيوب. اليوم بغيت نشارك معكم مريقه بسيطة على قد الحال، نقي معكم البصله كلشي الناس كي غنشارك معكم. المهم الغديوه ديالنا هي صافي على قد الحال. ايوا كما كتشوفوا كنقي البصله ودرت الحيمات هنا في الكوكوط شوية، ما بغيتش نكثر. جبت واحد الكيلو ديال البطاطا وجبت واحد الربيع تاع الربيع، مشيت نجيب خيزو لقيته غالي. بغينا نديرو شوية الخضرة مع درنا اللحم كل نهار اللحم، بغينا زعما نبدلو شوية نديرو شوية الخضرة. الساعة خيزو داير 240 220، فهمتي، ما كاينينش مال الخضرة بزاف. ايوا صافي قلت نديرها بطاطا بالزيت وبغيت نشارك معكم هاد الغديوه ديالنا. نتمنى من الله تعجبكم هاد القناة ديالي. المهم قناة على قد الحال، اللي شاف هاد الفيديو يتفرج فيه ويخليه يدوز، الله يجازيه بخير. واخا ما تعجبكمش، المهم راه بسيطة على قد الحال، حنا يلاه بادين. ايوا اختي نتمنى من الله تعاونوا معايا في القناة ديالي. ايوا هذه هي الغديوه ديالنا. المهم مع شوية غديوه صافي. هنا قربت البصله غادي ندير نردها فوق كيما. المهم انا كنقرد عادية كيما كندير، ماشي غنزوق ولا شي حاجة، داكشي اللي كنديره في داري غادي نشاركو معاكم. هانتوما اختي المشاهدين هما رديت التقله غندير مليحة. المهم انا تفكرت عييت كنت باغا ندير التقليه، قالك ما بغاوش التقليه، صافي كنا نجبد اللحم من الثلاجة، جبدته من الفريكو ودرته، راه باقي ما طلقني والو، درته مثلج وعاد رديت على العافية. المهم انا غندير شوية البزار، غنديرها شوية ما نكثرش، درت الملحة وغندير العرق الصفر. انا ما كندير لا تحميره لا ديك الخرقوم الصفيره الاخرى، ديك الصناعية، غندير داكشي على طبيعتي صافي. غندير سكينجبير، المهم العطريه خوتي المشاهدين راه كاع كيعرفوا على سبت الله خير خضار. غندير شوية الطوبه المطيب وغندير زيت العود، ندير زيت العود فيه الشحمه، غادي نديرها شوية ديال زيت العود ما نكثرش. ندير واحد روايز ديال الثومه. ايوا صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين نشاركوه معاك. ايوا خليكم معايا. هانتوما خوتي المشاهدين عندنا تقلا واحد شوية اللحم مطلق، درت فيه واحد شوية الرواق باش ما تحرقش لينا الزيت. تبارك الله على ريحه رائعة طالعه منه. درت فيه واحد شوية ديال العطريه ديال اللحم حتى هي جبتها حتى هي درتها فيها. درت واحد شوية ديال القرفه ما شربتهاش معاكم، واحد الرويس ديال الثومه. غادي ندير الرواق وغادي نسد عليه طيب واحد شوية، عاد ندير البطاطا. نقيتها الروا درت الماء طيب، هيا البيضة هيا نقيتها. كوزينتي البسيطة على قد الحال، ها هي كما تشوفوا نقيتها. وغندير معها شوية الزيتون صافي، الله يجعل شي بركة. هي اللي المهم اللي كاين غنشاركو معاكم على قد الحال. هانتوما البنات هما بعد ما طيبنا اللحيمه شوية، خليتها شوية يطيب شوية، عاد ندير البطاطا. انا غنحل معاكم هنا الكوكوط، غنشوف هي باش ها هما اللحيمات بعد ما طاب شوية، بعد ما طاب شوية هانتي المريقه ديالو. ندير البطيطه بغيت نشارك معاكم. المهم البطاطا باش ندير شوية بطاطا. عمرنا ما درنا الخضره، اللهم قلنا نديرو الخضرة نبقاو ناكلوها في اللحم. شحال من مرة درت البرقوق في اللحم، واني مشركش معاكم داكشي. بنادم كاين مسكين اللي ما معيدش، وكاين اللي مسكين ما واصلش باش يشري داكشي. ايوا الله يحسن العوان للجميع. راه حنا راه بحالنا مع بنادم كيجمع شوية كيوجد للعيد. ايوا الزيتون كما كتشوفوا خويت عليه الماء طايب. هذا تا هو راه خديته قبل العيد، حيت هنا ما كاينش عندنا في اكادير كلشي ساد. هذا عاد احتفظت به قبل العيد بعدا خديته، هما راه كلشي مغلينو هنا باش ما قالوا خاصك تاخذ. خيزو بطاطا كلشي غالي، مازال بطاطا خديناها. ايوا هادشي اللي كاين، وخليكم معنا حتى تطيب الغديوه ونشارك معاكم. غندير الخبيز حتى هو خمرته الصباح، خمرته ما مشركتوش معاكم. حنايا في البلاد كنقولوا خمرناه، خمرته بالخميره البلدية بوحدها ودرته في القصريه، خليته تخمر مزيان. درت معاه شوية المنافع، درت معاه السانوج، درت معاه شوية حب رشاد والملحه، صافي. ما درتش الخميره الرومية، هذه كنديرها مول الدار. اخوتي ما كياكلش لينا الخميره الرومية. حنا عاد كنعجنو خبزنا بوحدو، كله خبزه بوحدو. انا ما كنقدرش عليه، كيضرني في المعدة، كيحمض ليا المعدة. كان شي واحد بحالي، انا المهم ما كنقدرش عليه. هو المهم كيجي زوين مع دار المصران، ما صافي ما بقاش كياكل الخبز الاخر ديال الخميره البلدية ولا باغي الطبيعي. ايوا بغيت نشارك معكم هذا الخبيز، الناس اللي بغى خبيز طبيعي واللي بغى ديال الزرع واللي بغى خبز ديال الخميره البلدية. بغيت نشاركو معكم، قولوا لي في ال commentaire ونشاركو معكم كيفاش العجينة ديالها، كيفاش كتخمري. ايوا خليكم معنا. اخوتي المشاهدين، هي المريقه اللي شاركت معكم بعد ما طابت، هي غنحطها في الطبيسيل، هي الحاره. ايوا ملي نحطو حنا نشاركو معكم كيفاش حطينا هادشي. نتمنى من الله يعجبكم هاد الخضيره والحيمات. المهم داكشي بسيط على قد الحال. نشاركو معكم غدانا. ها هي المريقه حطيناها فوق الطبلة. ها هو الخبيز اللي شاركت معكم بالخميره البلدية. هذا خبيز فيه الخميره الرومية وفيه كلشي، كل خبز بوحده. كاين هذا كندير فيه ال force، وهذا عافية على الزرع. ايوا كل واش كيبغي. ايوا المهم الطبق كلشي على الطبق البلدي ديال البلاد. كنا كنعيدو في البلاد، وين هاد العيد الظروف عيدنا في دارنا، وهذا الشيء اللي عطا الله. ونتمنى من الله تدخلوا للقناة ديالي تانا تشجعوني، تانا تعاونوا معايا وديروا واحد ال like، واحد ال commentaire يكون زوين، تعاونوا مع اختكم. الله يجازيكم بخير. بالسلامة عليكم، فيديو الجاي ان شاء الله.